أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وأقاموا الصلاة صاد متبنى صلاة وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم दाल बारीक बनी है عند ربهم अब दो मोटा पढ़ते थे ना दा عند ربهم ولا خوف عليهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون ولا هم يحزنون يحزنون